5 فنانين جزائريين ارتبطوا بالمغرب وأحبهم المغاربة. النجمة الراحلة وردة الجزائرية من الفنانين الجزائريين الذين حظوا بمكانة خاصة في قلوب المغاربة، آخرها حفلة ضمن فعاليات مهرجان موازين سنة 2009، حيث تم تكريمها وتوشيحها بوسام العرش من درجة قائد بأمر من الملك محمد السادس. مئات الأغاني أداها الشاب حسني الذي لقب بملك الأغنية العاطفية، جعلته واحدا من أهم فناني جيله في الجزائر، وصار أيضا من الفنانين الذين يحظون بمكانة خاصة في قلوب المغاربة الذين رددوا وما زالوا أغانيه التي يؤديها أيضا فنانون مغاربة في العديد من المناسبات. يحظى الشاب خالد بمكانة خاصة لدى المغاربة، كما تربطه علاقة مميزة بالمغرب. وفي هذا الإطار يتحدث الشاب خالد عن علاقة وطيدة تجمع الجزائريين بالمغاربة، والتشابه الكبير في العادات والتقاليد بين البلدين. الشاب فضيل بدوره من الفنانين الجزائريين الذين تربطهم علاقة خاصة بالمغرب. الفنان ذو الأصول الجزائرية والمولود في فرنسا شارك في عدد من المهرجانات، وأحيا العديد من السهرات في المغرب